اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيد الشباب أهل الجنة حضرت سيدنا إمام حسين بن علي عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا عبد الله بن مسلم عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا محمد بن مسلم عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا جعفر ابن عقيل عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا عبد الرحمن بن عقيل عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا عبد الله بن عقيل عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا موسى ابن عقيل عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا عون بن عبد الله بن جعفر طيار عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا محمد ابن عبد الله بن جعفر طيار عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا عبد الله الأكبر عرف عمرو بن الحسن ابن علي بن أبي طالب عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا قاسم بن حسن ابن علي بن أبي طالب عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا عبد الله بن حسن بن علي بن أبي طالب عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا عبد الله بن علي بن أبي طالب عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا عثمان بن علي بن أبي طالب عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا جعفر بن علي بن أبي طالب عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا علمدار كربلاء عباس بن علي بن أبي طالب عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
وعلى شهيد كربلاء سيدنا علي أكبر بن الحسين الشهيد ابن علي ابن أبي طالب عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا محمد بن أبي سعيد بن عقيل عليه السلام وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى شهيد كربلاء سيدنا علي أصغر ابن الحسين الشهيد ابن علي بن أبي طالب عليه السلام وبارك وسلم.